والله ما متوقعين هيج اسئلة، دا يخلون الطالب انه يفكر يبطل وما يدرس. انا سنة ثانية واستصعبتها. نعم، يعني امتحان عن امتحان، هاي السنة اللي دا نشوفه دا يجي اصعب. امتحان عن امتحان دا تصير اصعب. هاي الاسئلة مال غربله، مال دا يقولوا للطالب روح بطل. انا راح احكي لك رايي كشخص قاري المنهج. انا طالب قاري المنهج، اسئلة صعبه، شرحيات صعبه، مسائل صعبه، واسئلة صعبة مو بس بالنسبة للكيمياء، بالنسبة للعربي، بالنسبة للرياضيات. احنا جينا يعني امتحنا لقينا اسئلة صعبة بماده، قلنا نعوض بالماده الثانية، المادة الثانية تجي صعبه. يعني احنا ما نريد من وزارة التربية انه تجيب لنا اسئلة سهلة ولا نريد منهم نجاح. احنا فقط نريد اسئلة نموذجيه يعني مثل اسئلة المجاميع اللي سبقت، مثل دفعه 24 او 23. هاي اسئلة تشمل مستوى الطالب المتوسط ومستوى الطالب مثل ما نقول تمشي الكل. إيه، تمشي الكل. اسئلتهم والله ما تمشي، لازم الطالب ابناء جابر بن حيان، شلون اسئلة الكيمياء اليوم؟ والله اسئلة صعبه، لو يجي اينشتاين هم ما يحلها. والله اسئلة مطوله، الحفظيات اكثر من المسائل، افرع اول مرة نشوفها، ثاني شيء مكثرين المسالة، يعني كل سؤال به اكثر من فرع وكل فرع به اكثر من نقطة، يعني واسئلة غريبة. سهله، صعبه؟ صراحة يعني صعبة كلش، يعني وزارة التربية صراحة يريد يسوون شيء، يجيبون أسئلة صعبة على مود شنو ما أدري، يجبرون الطالب إنه يعيد سنة أو ما يريدونه يجيب طب، لا هندسة لا صيدلة، يعني ما أعرف وين يريدوا يوصلون صراحة. انت شنو طموحك؟ شنو تريد يعني؟ طموحي صيدلة، طموحي طب. هسه ربك يعني خمس مواد أنا مأجلها، وين أعطي وجهي هسه؟ والله اليوم صعب، ونص الطلاب اجلت من الامتحان وطلعت، يعني الاسئلة كلها مو متساوية. خوش، يعني العقول الطلاب مو كلها متساوية، اكو طلاب اذكياء، اكو طلاب وسط، اكو طلاب يدور درجه مال نجاح، فالاسئله صعبة. انا اشهد وزارة التربية من خلال قناتكم انه الاسئلة خلي يسووها متوسط، على الاقل نمشي حال الطلاب بيها. يعني الاسئلة صعبه، طلاب قوة دا تجاوب، دا تجيب المعلومات. خوش، هو كل ساعة يجيبك بصم، تعال وقع وما ادري شنو، ترى طلع غش اذا ما توقع. وين احنا؟ شنو طموحك؟ شو تريد تصير يعني؟ والله انا اصير ضابط، بس وانا راح الامتحانات عريف ما اصير. الحمد لله كانت زينة متوسطه. انا صراحة ما كنت محضر لمادة الكيمياء وعبالي اجل، بس جت متوسطه والحمد لله امتحنت. ما شاء الله. ان شاء الله زين، يعني نصل نجاح 60 هيك. الله يوفقك، شنو إن شاء الله. طموحك؟ شو تريد تصير؟ والله انا الصراحة ما نفكر معدل عالي. تربيه رياضية. مرشحين مدرسين هواي مرشحين، موضوع التصحيح وبفر وغيره وغيره ما جايات. عندنا المرشحات اسئلة كلش صعبه، قلنا ما راح تجي اصعب من الانجليزي والرياضيات، وهسه احنا خايفين بس الفيزياء اذا جت بعد اصعب، يعني معناها بطل واقعد بالبيت، لا اكو معدلات عالية ولا اكو تعيين، كل شيء ما. ان شاء الله الله يعوضك بدور الله يسلمك ثاني. ويبارك فيك شد إن شاء حيلك الله. شوية. بلكي شوية تحس الوزارة على.